المشاهدين والمشاهدات، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع صحيحتكم؟ نتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله بغيت ندير واحد الطويجين بالكفته ديال البقري، ودابا بغيت نشاركو معكم ان شاء الله. عندي الطاجين هنايا، عندي هنايا واحد نص كاس ما بين زيت بلديه وروميه. عندي واحد البصيله اللي شلتها، وعندي في التوابل هنا فلفله حمراء، وعندي شويش ديال الابزار، فلفله حمراء بزايد، شوية ديال الابزار، وعندي شويش ديال الكمون، وشوية ديال العطريه ديال الكفتة، شوية السودانية، وشوية ديال الملحة. تشحر لي هادي ان شاء الله نولي معكم. دابا عندي هنايا مطيشه الصوص اللي راني طحنتها. عندي شوية ديال المعدنوس، كان عندي غير مكونجي. عندي شوية ديال الثومه، شي 3 دريسات، وعندي هاد التوابل اللي ذكرت معكم. دابا كما كتشوفوا الكفيت رانا درت لها التوابل باش ما نطولش الفيديو ونكورها دابا ان شاء الله ونولي معكم. بسم الله. دابا ندير لها واحد نص كاس ديال كاس مع مرش ديال الماء، بداك الكاس اللي كنت دايرة فيه الزيت. والكفيته راه غير شي 500 غرام، نقول نص كيلو، كل واحد كيدير على حسب القياس ديال افراد الاسرة. بسم الله بسم الله. دابا ان شاء الله نغطيوها ونمهلو على الطاجين ديالنا حتى نولي معكم. كما كتشوفوا هو داك الطواجن ديالنا واجد، ونتمنوا من سيدي ربي يعجبكم، ولا عجبكم لا تخلاوش علينا بشي like و partage مع الاحباب، وحتى الفيديو قادم ان شاء الله.